الناس تجري في بعضها والدمومات وكذا. انما فتنتم به، انما فتنتم به. هذا واش رانا نعلموا في ولادنا. يا فرحي يا فرحي يا فرحي، واش رانا نديروا على جال السطله وعلى جال كاس العرب؟ واش من العرب يا خليتوا فيها عرب؟ واش من العرب؟ البرة ما تثقبوهاش البرة. سبحان الله، لما الانجازات ما كاش ولينا نفرحوا باي انجاز. ان شاء الله اذا شفنا ولادنا ضاربوا. اقعد يا وليدي اقعد، وما يهمنيش شكون بدا وشكون ختم وشكون ولادنا ولا ماشي ولادنا. جاوبوا، خفتوا تقولوا هذا نيون. ولادنا ضياف عندنا، نقبلوا احنا على ولادنا اللي هكذا 17 سنة. واش رانا نديروا؟ اين عقولنا؟ كيفاه انا نجي في الخطبة ناكل في لحمي ونبكي على الامة، ومن بعد دير لي مقابله يتقاتلوا فيها اولاد الاسلام؟ واش خليت من قدوة للعالم اللي راه يشوف؟ العالم اللي راه يشوف واش يشوف؟ يشوف الدمومات. ياك حنا قرينا في القران وخاتمه مسك. هذا هو المسك. ما عندناش قدره نصافحوا بعضنا يا ناس، ما عندناش قدره نسلموا على بعضنا. واش رانا نبثوا في الاجيال؟ فهموني، السم هذا اللي رانا نديروه. كاش واحد يرجع لبلاده ويحب الجزائري؟ ربي يقول انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ما نعرف الى الكبار راهم غالطين، الى الصغار راهم غالطين، الى رانا متفاهمين كاع باه نغلطوا. من بعد العلماء يهضروا والدعاة يهضروا والأئمة يهضروا، يا جماعة خافوا ربي، هذو شعوب مسلمة يا جماعة، يا جماعة إن الشيطان قد يئسه. الحديث جبناه مليون مرة. إن الشيطان، هكذا يقول لكم حبيبكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، إن الشيطان قد يئس أن يعبده العرب في جزيرتهم، ولكن لم ييأس من التحريش فيما بينهم. حبيتوا الشيطان يوقف هكذا ويقول لكم شفتوا كي كلخت لكم؟ كنتم فرحانين، شفتوا المقابلة؟ اشعلها مني هي، اشعلها. اضرب المغربي ورفد لي الاعلام تاع فلسطين. معادلة عجيبة هذه، لا غير معادلة عجيبة. لا، انا دوري انه نذكرك باللي هذاك خوك، هذاك خوك. ما كاش زوج هكذا يقبضوهم يعتذروا لبعضهم ويجيبوهم وكاع ولاد الاسلام 17 سنة، زيدوا جيبوا لنا تاع 15 سنة يزيدوا يا ها. من بعد كاش نهار تشوف طفل صغير هكذا هذوك تاع الروضة جايين يديروا مقابله ويزيدوا يتضاربوا باه نكملوا عليها، نكملوا عليها. جيبوا لنا même الصغار تاع الروضة. اقول لكم القران قال انما فتنتم به، والعجل راه متنوع، راه مرة ديروا لنا البالو عجل، ومرة الغناء عجل، ومرة الفن عجل، ومرة السياسة عجل. كل مرة راكم تجيبوا لنا في العجول. يا خويا نخافوا ربي في هذا الشعب مسكين، وفي الشعب هذاك، وفي الشعب هذا، في الشعوب المسلمة مساكن. خلوها تتحاب. الكبار عندهم دور عظيم في أنه قال يا ودي خاطيك انت الامور اللي راه الفوق بين السياسيين، هذا امر بينهم. لكن الشعوب عشنا في بلاد الغرب ما عندنا عداوة حتى مع مواطن، ما شفنا منهم غير الخير. حوس مع وليد الاسلام ما نهضرش هذا الكلام، مع وليد الاسلام لازم نهضروا الحق. الجزائري راه خال المغربي، شحال من اسره.